بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. أهلا بيكم في قناة أحلام سعيدة. النهاردة إن شاء الله هنتكلم عن الثعبان في الحلم، لو شفت إنك قتلته أو ذبحته أو حرقته في المنام. وكمان هنتكلم عن الفرق بين التعبان الصغير والتعبان الكبير والضخم جدا في الحلم اللي عنده أنياب وبيطلع سم. هنتكلم عن الألوان الأحمر والأسود والأبيض والأصفر، كل الاشكال اللي ممكن نشوفها للتعبان في الحلم. خليكم معايا بعد الفاصل وما تنسوش تعملوا لايك، لان اوعدكم ان شاء الله هتستفيدوا من الفيديو. اهلا بيكم. في الفيديو اللي فات اتكلمنا فيه ان التعبان لو طردك في الحلم وكان ليه مواصفات معينة كده بيدل على ان هو فعلا شيطان ومتربص بيك، عايز يعمل لك اي مكروه. اوقات الناس بعد ما بتقرأ الرقية وبتلتزم بالاذكار والتحصين بتحلم باحلام مبشرة جدا ليها، زي الاحلام اللي هحكيها لكم دلوقتي. لو حلمت انك قتلت التعبان في الحلم، كان ضخم جدا بيجري وراك طول الحلم، في ناس بتقول انا بحلم بالتعبان ما ببقاش شايف اخره، بيجري ورايا طول الحلم. مثلا جريت جوه اوضه، جيت اقفل الباب، راح الباب قفل عليه ووقع نصين، التعبان اتقسم نصين. الحلم ده بيبقى جميل جدا، بيكون معناه انك تخلصت من الشر ده باذن الله. لكن برضو ما توقفش الرؤية وتكمل شوية على قد ما تقدر. برضو لو حلمت انك ذبحت التعبان في الحلم، ده حلم جميل جدا، هتتخلص نهائيا ان شاء الله من شر وحقد كان يعني متربص بيك كده. كمان لو حلمت انك حرقت تعبان، حرق التعبان احلى بقى من الحلمين الاولانيين، لان معناه فعلا انك تخلصت من شر هذا الشيطان اللي متربص بيك ومنكد عليك كل حياتك. يبقى لما تشوف انك تخلصت من التعبان في الحلم ايا كانت الصورة اللي تخلصت بيه منها، تعرف من انك متمكن وسيطرت على الموقف اللي انت كنت فيه، وتعرف ان ربنا سبحانه وتعالى بينور بصيرتك حتى لو انت ما كنتش عملت اذكار معينة وتحصينات زيادة. ده بيدل ان ربنا معاك، وربنا بيقولك على فكرة كان في شر محقق ليك والحمد لله انا نجيتك منه. دي رسائل جميلة جدا مبشرة ليك، ما تخافش منها. لو حلمت بتعبان كبير جدا، يعني عريض كده واخره بعيد قوي طويل، ده بيدل ان هو فعلا ده اذى من جن، ده حقيقي. طيب ايه بقى اكتر الدلالات اللي بتأكد ان ده من سحر؟ اول حاجة، انت لو حلمت ان هو اسود، التعابين السوداء بتبقى يعني ضخمة بالمنظر اللي انا بوصفه ده، بيدل على انه اذى من سحر. اما لو كانت التعابين السوداء الصغيرة فده بيدل بقى انها شياطين عين. وعليك برضو زي ما قلنا ان احنا نقرأ سورة ياسين، ونقرأ التحصينات اليومية، طبعا الفلق، سورة الناس كده. طيب انت دلوقتي لو حلمت ان التعابين ديت كانت لونها احمر، ده برضو بيبقى مؤكد ان ده ما هو ملوش علاقة بان مثلا صديق عدو ليك او كده، لا ده بيبقى شياطين. ولو شفتها في البيت بتبقى حاجة وحشة جدا، لازم تشغل سورة البقرة في البيت وتقرأها على الاقل كل 3 ايام. لو شفت بقى تعابين بيضة، تعابين البيضة هي اصدقاء ليك، في الاغلب باينين ان هم طيبين وحلوين، ولكن القلوب فيها حاجات تانية يعني ربنا يكفينا شرها. التعابين البيضة هي بيبقوا اصدقاء مقربين ليك، ولكن هم جايين في الحلم ان هم تعابين. لو هجمتك تعرف ان انت متوقع منهم اي شر او مكروه ممكن يحصل لك. لو حلمت بالتعابين الصفراء، التعابين الصفراء في الحلم بتدل على الحقد والغل اللي جاي من الشخص ده، يعني في حد بيغللك كده ومن ناحيتك مش كويس خالص. التعابين الصفراء بتدل على كده. لو شفت بقى تعابين اخضر، بني، كذا الوان متعددة لانها بتتشاف باشكال كتيرة، تذكر انك شفت في الحلم تعبان ايا كانت اللي هيدل عليه، هيدل ان انت في الاول وفي الاخر اول حاجة لازم تكتم على اسرار بيتك، مش كل حاجة تتعرف بره علشان تتقي شر عيون الناس. تاني حاجة ان انت تعمل بالاذكار اليومية والتحصينات. وتالت حاجة انك بقى لو اتأكدت ان ده شيطان للسحر، عليك انك تواظب على سورة البقرة كل 3 ايام ان شاء الله لحد ما تتخلص من هذا الشر. لو شفت التعبان ضخم جدا في الحلم
لو شفت له انياب وكانت شرسة كده، وكمان لو شفت السم بيخرج من فم الثعبان. 3 احلام دول بيدلوا على شراسة السحر اللي معمول، بيدل على انك لازم تواظب فترة مش قليلة خالص على سورة البقرة وعلى التحصينات. السحر يا جماعة مش زي الحسد. الحسد لما بتقرأ سورة ياسين وتواظب على الأذكار وكده ان شاء الله ربنا بيكفيك شره وبيروح اسهل يعني. انما السحر بيحتاج مواظبة، واللي مجربين عارفين يعني بيبقى مش اقل من سنة حقيقي تمشي على سورة البقرة، مواظب عليها وعلى أذكارك وعلى تحصيناتك لحد ما ربنا إن شاء الله يفرج عننا جميعا هذا الهم. وللأمانة علشان ما بقاش خبيت عليكم المعلومة، في بعض الناس بتيجي في الحلم على هيئة فعلا التعبان الكبير الضخم الأسود اللي بحكي لكم عليه، بس دي بتبقى صورة نادرة جدا لان معظم العين في الحلم بتيجي على هيئة التعابين الصغيرة. كان في مرة رؤية لواحدة منساهاش، قالت انا كنت بحلم ان انا قاعدة في وسط بيتي وولادي عادي، وكان في تعبان كبير من طولي كده وعريض ماشي معايا في البيت، امشي كده يجي امشي كده، قاعد في وسطنا انا وولادي وما كانش فيه اي خوف منه. بس انا قلت في سر في الحلم، انا قلت هي الناس بتقول عليا ازاي هو قاعد معايا كده، بس هو ممكن يأذيني. فانا قلت في سر لا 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 مستحيل يأذيني، كل ده هي عمالة تحدث بيه من نفسها. بعدين راحت فتحت باب الشقة وهو نزل في سلام. الحلم ده والرؤية دي كانت بتدل ان في حد من اهل بيتها قريب جدا جدا من اسرتها عايش معاها، وكان يعني من الخطورة الشديدة فعلا ان هو يكون عايش معاها بالصورة ديت في البيت، لان هو كان طالما جاي بالمنظر البشع ده في الحلم وبالطول وبالعرض ده كالتعبان، ده بيدل على قوة شراسة يعني شر البني ادم ده اللي هي كانت ممكن يحصل لها. فاحيانا بيجي فعلا التعبان بيبقى عدو من القرايب، لكن نادرا جدا لو شفناه في الحلم كده. الاغلب لو شفت حاجة زي كده تعرف ان هو اذى من الجن زي ما اتفقنا، ونحصن نفسنا. اتمنى الفيديو يكون عجبكم، وما تنسوش تكونوا عملتوا لايك واشتراك للقناة. لو اي حد بيدور على فيديو خاص بيا في اليوتيوب سيرش يكتب اي حاجة جنبها قناة احلام سعيدة. شكرا لكم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.